Donc, pour déterminer le vecteur position M, on la relation de Charles. Le point M, on la projection. Le plan, on la projection à l'axe X, l'axe Y et Z. Donc, d'après la relation de Charles, on a OM, c'est OM égale OM plus MM. ياك دونك باش نجي من اول عند M درت هي OM plus MM. D'accord, c'est la relation de Charles. Avec c'est quoi OM? O petit m. شنو كتساوي؟ دونك هادي درت لها لا بروجيكسيون على الاكس ودرت لها لا بروجيكسيون على الايكغيك. ياك شفنا هادشي في الرابيل ماتيماتيك. هادي راه هي اكس دو تي اي بلس ايكغيك دو تي جي. غتقولوا لي وعلاش هنا درتي دو تي؟ حيتاش اكس ال ديبون دو تي والايكغيك ديبون دو تي. راه حتى هاد ام هاد او ام نورمالمون راه خاصني نكتبها بحال هكا، خاصني نكتب او ام دو تي. D'accord? Allez-y pour MM. Donc, من M le grand M. هاد la distance هادي ou bien هاد الفيكتور هذا MM. واش ما كيبانش لك هاد MM راه هو هاد OZ؟ داكوغ شدوا هذا ديروا لا بروجيكسيون. حاولوا تجيبوا هذا قد هذا نتوما في الدفتر ديالكم حيت انا كندير غير بايدي، نتوما عندكم داكشي مقسم حاولوا تقادوه. دونك M égale Z de T suivant K. Alors, donc, OM de T égale X de T I plus Y de T J plus Z de T suivant K. Voilà, vecteur position dans les coordonnées cartésiens. Dans les coordonnées cartésiens. D'accord? Donc, بالنسبة ل x de t الشباب x de t راه كيساوي OM de t produit scalaire I اللي كيتسمى la projection de OM sur l'axe X appelé ou كنسميوه donc appelé كيتسمى l'abscisse. donc كنسميوه l'abscisse عقلوا عليها c'est l'abscisse. بالنسبة ل Y de T pour Y de T راه هو لا بروجيكسيون ديال OM على G. donc c'est OM scalaire G اللي كيتسمى la projection de OM sur l'axe Y وكنسميوه appelé. donc ديرو غير بي وحده c'est appelé coordonnées. كيتسمى لو coordonnées. et pour Z de T راه كيساوي OM de T scalaire K اللي كنسميوه لا بروجيكسيون ديال لاكس Z وكنسميوه appelé côté كيتسمى لو كوت. دونك سي لو كوت. داكوغ بغيتو تعرفوا هذه منين جات نوريها لكم الشباب. غنوريها لكم. دونك هذيك لا بروجيكسيون كيفاش درنا ليها. غندير لكم هذه الوحده وانتم ديروا الاخرى. الراي لي فاسيل. داكوغ راه برودوي سكالير. دونك شنو قلنا اكس دو تي راه كتساوي او ام دو تي سكالير اياك. دونك شنو هي او ام دو تي؟ راه هي اكس سويفون اي اكس
t, x de t, suivant I, plus y de t, suivant J, plus Z, t, suivant K. هادشي سكالير اشنو؟ سكالير اي. دونك غتساوي لك اكس دو تي اي سكالير اي راه هي واحد، اي سكالير جي هي زيرو والكا سكالير اي راه هي زيرو. داكوغ داك الشيء علاش درناه. سي لا ميم شوز بالنسبه للاخرين. سي كلير. دونك جيسبيغ يكون هادشي واضح. فوالا اكس تي قلناها هي. دونك شنو هي اكس تي؟ سميناها ايكغيك تي و زد تي. دونك نديرو ام دو تي، ام دو تي. دابا غندوزو الفيكتور فيتيس. دونك غندوزو بوتي بي فيكتور فيتيس، فيكتور فيتيس في ديال البوان ام بارابور ا ار. الوغ شنو هو الفيكتور فيتيس؟ هو لا ديريفي ديال الفيكتور بوزيسيون بارابور لو طون. دونك الفيتيس هي لا فارياسيون ديال البوزيسيون بارابور لو طون. نشرحها لكم. دابا انا واقف في هذه النقطه هذه مثلا مع الخمسه ياك. هاد النقطة عندي هاد البوزيسيون ديالي عندي، وعندي الوقت ديالي شحال يعني الوقت اللي انا واقف في هاد النقطة. مشيت تحركت لوطخ بوان. داكوغ. دونك لا فارياسيون ديال البوزيسيون ديالي سور لا فارياسيون ديال لو طون، سيتادير اللحظة اللي كنت فيها هنا مع اللحظة اللي كنت فيها هنا كندير لا فارياسيون بيناتهم. بيان سور الفينال موان انيسيال كتعطيني لا فيتيس ديالي باش تحركت. داكوغ. Et allez-y. Donc, la vitesse du point M est définie par V de M par rapport au repère R égale la dérivée OM de T sur dt par rapport à R اللي غادا تساوي لك D sur dt ديال xt suivant I plus yt suivant J plus zt suivant K par rapport à R. D'accord. Donc هنا عندي U fois V هي U prime V plus U fois V prime. Donc la vitesse de M par rapport à R égale c'est x d de x. Donc c'est d de x, d de xt sur dt par rapport à R مضروبة في I plus x de t fois d de I sur dt par rapport à R plus d de y de t sur dt par rapport à R fois J plus y de t مضروبة في d de J sur dt par rapport à R Z plus D de Z de T sur DT par rapport à R suivant K plus Z de T fois D de K sur DT par rapport à R. واحد الملاحظة مهمة بزاف. غومارك وبيان فوالا نسميوها غومارك. غومارك خاصك تعرف باللي الاي والجي والكا راهم فيكس في هذا الغوبير هذا. الاي والجي والكا راهم فيكس في هذا الغوبير. سيتادير لا ديريفي دو تي ديال لا ديريفي ديالهم بارابور هذاك الغوبير اللي هما فيكس فيه راه ايكال زيرو. داكوغ. دونك اي جي كا فيكس دون لو غوبير ار. اي فيرغول جي et K sont fixes dans R. Sont fixes dans R. C'est-à-dire la dérivée de I sur dt par rapport à R كتساوي la dérivée de G sur dt par rapport à R كتساوي la dérivée ديال K sur dt par rapport à R كتساوي 0. داكوغ. دونك هادي مشات للزيرو، هادي مشات للزيرو، هادي مشات للزيرو. شنو غادي يبقى عندي؟ غادي يبقى عندي باللي لا فيتيس
لا فيتيس غنلقاها دونك غنلقاو بلي لا فيتيس هي x point i plus y point j plus z point k. Donc finalement on trouve que la vitesse de m par rapport à r égale x point de t suivant i. X point هي x sur dt. Ça fait أنا نديرها لكم plus y point de t suivant j plus z point t suivant k. Voilà le vecteur vitesse dans les coordonnées cartésiens avec x point de t راهي dx sur dt, y point de t راهي dy sur dt et z point de t هي dz sur dt. C'est clair? ندوزو دابا le vecteur accélération. C'est vecteur accélération. C'est تسارع متجهات التسارع هي الفيكتور اكسيليراسيون. دونك بالنسبه للفيكتور اكسيليراسيون كل واحد وشنو كينوطيه صافي على حساب كل واحد. كاين اللي كينوطيه ا دو ام بارابور ار، كاين اللي كيدير ليه غاما بحال هكا دو ام بارابور ار، وكاين اللي كيدير ليه هاد غاما هادي دو ام بارابور ار. دونك وحده فيهم انا كنستعمل هذه وانت تستعمل اللي كيدير البروف ديالك. الفيكتور اكسيليراسيون هو لا ديريفي ديال لا فيتيس، يعني هو لا ديريفي الثانيه ديال الفيكتور بوزيسيون. دونك غاما دو ام بارابور ار ايغال لا ديريفي ديال في دو ام سور دي تي بارابور ار اللي كيساوي دي كاري او ام sur dt par rapport à r. دونك راه فاش غادي تحسبها الشباب غادي ديريفيو هذه المره الثانيه غتولي اكس دو بوين داكوغ، والايكغيك دو بوين والزد زد دو بوين راها باينه. دونك غتلقاو بلي هي اكس دو بوين تي سويفون اي بلس y دو بوين de t suivant j plus z de point t suivant k. Et voilà l'accélération gamma dans les coordonnées cartésiennes. C'est clair? Donc d'abord غادي ندوزو les coordonnées cylindriques. اجيو معايا ندوزو les coordonnées cylindriques. Deuxièmement, coordonnées cylindriques. Donc, بالنسبة للكوردوني سيلندريك هما غو تيتا زد او لا ار تيتا زد او لا غو في زد او لا ار في زد على حساب كل واحد وشنو كيدير النوتاسيون. دونك لي كوردوني سيلندريك هما غو تيتا زد دو باز بي اللي هي او اورو او تيتا EZ. Donc نرسموا هاد لي كوردوني ها هما، نحاولوا نرسموهم.
سي زد Y X O I J هيكا. دونك هاد لي كوردوني سيلندريك هما واحد لي كوردوني وسط واحد السيلندر. دابا ايماجينو هذا واحد السيلندر ياك، تخيلوا هذا راه سيت ان سيلندر، وهاد الغوبير هذا اللي هو غوبير كارتيزيان، راه الغوبير كارتيزيان كيكون فيهم كاملين داكور. دونك وسط هاد السيلندر كنحط واحد الغوبير داكور، يعني غنجي هنا خاصني نرسم واحد لو سيلندر. ها هو السيلندر ديالي ما جاش مقاد، المهم حاولوا ديروا مقاد الشباب. دونك فوالا ها هو لو سيلندر. سي كلير. وعندي هنا واحد البوان ام، هنا كاينه واحد البوان ام. دونك باش نبغي انا الفيكتور بوزيسيون ديال ام سيتادير الفيكتور او ام، خاص هاد البوان ام ندير ليها لا بروجيكسيون هنا ياك، ندير ليها لا بروجيكسيون على هاد البلون هذا. دونك هذيك هي ام بريم. سي كلير. دونك هذا هو لو غايون. دونك حاولوا هذه تجيبوها الوسط، هاد الاو حاولوا تجيبوها الوسط صافي، راه حيت غير راسم غير بايدي انا داكور. دونك هذه حاولوا تجيبوها الوسط. هاد لا ديستانس هذه كنسميها غو لو غايون ديال هاد لو سيلندر. دونك هنا عندي واحد الفيكتور غنديرو لكم بلون اخر. هاد الفيكتور هذا كنسميه او داكور. ما بين الاكس والغو كاين واحد لونغل تيتا، غنديرها بالحمر ها هي. دونك ها لونغل تيتا سيتادير غو تيتا زد هما لي كوردوني سيلندريك. وهنا عندك او تيتا داكوغ، والزد راها طالعه الفوق. دونك الزد غنديرها بخضر، وهذه هي الزد وبيان كا داكوغ. او زد نسميوها او زد، سميتها او زد دونك غادي نسميوها او زد. هالي زي فيكتور بوزيسيون بالنسبه لي كوردوني سيلندريك. بيتيتا فيكتور بوزيسيون. قبل بعدا قبل الشباب قبل خاصني نشرح لكم شنو هي غو. نورمالمون غو كتفاري اونتر 0 و ار، هي لو غايون ديال داك لو سيلندر. بالنسبه للتيتا ياك، تيتا نورمالمون راه هي لونغل اللي ما بين او اكس و غو، كتفاري اونتر 0 و 2 بي، و زد راه كتنتمي لار داكوغ. زد ابارتينون ا ار. سي بون. دونك دابا نديرو بوتيتا فيكتور بوزيسيون بور لي كوردوني سيلندريك. بوتيتا فيكتور بوزيسيون OM de T. يلا نفس البلان دابخي لا غولاسيون دو شال. دونك غنشوف غير الكاميرا واش مازال كتصور ولا حبسات، باقا فيها دقيقة. اليزي. دونك دابخي لا غولاسيون دو شال، d'après la relation de Charles. شنو عندي؟ on a OM de T égale O petit m de T plus petit m grand m de T. Allez-y avec. عطيوني شنو هي petit m OM c'est-à-dire OM de T شحال كتساوي وشحال هي M de T. Donc إلا جينا خدينا O petit m راه هي غو suivant euro. داكوغ هادي راه هي غو suivant euro. وبالنسبة ل M دونك هي هاد لا ديستونس بحال ديال الكارتيزيان راه هي زد suivant